Okay، اذا احنا احد الاسئلة حكينا المرة الماضية في كان فائدتين رئيسيتين لل variable speed drive، ايش هم متذكرين؟ Energy efficiency وبنخفف من ال noise وال vibration ونحسن ال riding comfort. اذا بنستعمل variable speed drives. عند energy saving حكينا عن ال throttle اللي بنستعمله في ال heat في ال ventilation. كانوا زمان يستعملوا ال throttle، هلا بنقدر نخفف سرعة المحرك ونزيد سرعة المحرك، نتحكم في ال speed وال torque، فبنوفر في ال energy. كمان بنعمل precise control of torque, speed and position. مثلا اللي ماخذ منكم robotics، مثلا في ال robotics مستحيل احقق ال smooth transition والحركة تبعت هاي لو ما عندي variable speed drive بتحكم عمالي accurately في المحرك. والا ال alternative لل variable speed drive هو on off control. كمان الركاب بحققوا comfort، راحة للراكب، راكب قطار، راكب سيارة. احد كمان الاشياء المهمة بقدر اخفف starting current في المحركات، والا اذا بشغل محرك direct on line قديش تتوقعوا ال starting current؟ 7 اضعاف، ممكن يوصل 7 اضعاف ال rated current. كمان ما بعتمد على ال mechanical braking، اذا استعملت variable speed drive بيأهلني او بمكنني اني اعمل electrical braking. بقدر طبعا لما بعمل electrical braking في فوائد كثير لل electrical braking عن ال mechanical braking، بخفف من ال wear. ايش ال wear يعني؟ هريان، البلل، الاهتراء تبع ال components، التآكل تبع ال components، بحسن بال energy، بحسن من ال noise، بخفف من ال noise وال vibration. اذا بمكنني وجود ال variable speed drive بمكنني انه يكون عندي electrical braking. الفوائد الاخرى بخفف stress على ال mechanical components. لما انا عمالي بشغل المحرك direct on line في هون بيكون في عندي نتعه شديدة في البداية، فهذه بتحط stress على ال mechanical components. مع الوقت starting stopping رح يصير في عندنا، ممكن يصير في عندي مشاكل في ال mechanical components ويصير في cracks مثلا. Soft starters مثلا، soft starters الفوائد تبعت ال soft starters بتخفف من ال starting current وبتخفف من ال mechanical load على ال equipment. كمان احد الاشياء ممكن اخفف من ال falls، لو عندي قطار افقي يتحرك، قطار افقي يتحرك، بامكاني اذا كان ال acceleration عالي في القطار الافقي راح يوقعوا الناس، او اذا عندي خط انتاج في مصنع وعليه اشياء مثلا زجاجات مثلا، ممكن اني اذا عندي variable speed drive بامكاني امنع السقوط تبع هدول الاشخاص او سقوط ال objects. كمان ما في حاجة اني اضيف inertias. احنا مشكلتنا في ال classical system احيانا اذا حسيت انه ال acceleration عالية او في vibration ممكن اني اضيف inertia، لكن هون ببطل نحتاج نضيف inertia. ايش مشكلة اني اضيف flywheel؟ بعدين هدرت اكثر عشان Okay. Energy. Energy consumption بالضبط، عم بخزن kinetic energy في هاي ال flywheel وبعدين بخسرها مرة ثانية. فما في حاجه، ال flywheel صارت شيء something of the past. المفروض ال modern systems، ال modern control systems ما تعتمد على flywheels، يكون في عندي accurate control of acceleration، انا بحقق ال acceleration بالهاي، ما بروح بعتمد على flywheel عشان تخفف من ال noise وال vibration وتخفف لي من ال acceleration. Okay اطفي هذه. ماشي.